عبد الوهاب، وهو ممثل الجهوي لرياضة الفيت فوداي هولاند بوانغ بمدينة بورشيد بالمغرب. أهلا وسهلا بك. أهلا مرحبا وسهلا. بك في تونس. اهلا وسهلا. عارفة شيء بالرياضة هذه وكيفاش الرياضة هذه؟ ها؟ والله هذا الرياضة الفضل كيرجع للاستاذ والخبير الدولي ابراهيم وهابي والاستاذ صويلح نجيب في دولة تونس وكنشكر الاذاعة ديال موجة اف ام اللي طرحتنا هذه الفرصة باش نوجد الرياضة في تونس، وكنتمنوا في هذه الرياضة ان الشباب يجيو عند الاستاذ نجيب صويلح باش يلهوا شوية في الرياضة باش ما يمشيو للمخدرات وارهاب ومسائل، ونتمنوا ان شاء الله تكون هاد الرياضة تجي لتونس كاملة ان شاء الله. التربص اللي صار في تونس في جرجيس معناها كان نجح؟ كان نجح 100%. من اقبال الشباب؟ من إقبال الشباب والمندوب والمعتمد ومن ناحية التجهيز، من كل شيء. شكرا لك، نعود من جديد قبل ما